ده ما احنا شايفين على الشاشة قد ايه كانت ملامحها جميلة ورقيقة وكانت بتخش قلوب كل الناس من خلال يعني دورها او تلقائيتها كمان في الاسلوب في الاداء يعني من ينسى ابدا دورها في فيلم ام رتيبة ايضا ومش كل الادوار كانت خادمة يعني مثلا في فيلم شاطئ الغرام مع النجمة ليلة مرات سنة خمسين كانت طلع صاحبتها في الفيلم وبرضو مع الفنانة الكبيرة فاتن حمامة كانت بتحبها جدا وكانت بتحب انها تكون معاها في اكتر من فيلم زي افواه وارانب وزي المنزل رقم 13 احنا معنا اتصال طيب معنا وبرضو الفنانة سعاد حسني كانت بتتفقل بها جدا يعني كانت معاها فيلم حسن ونعيمة سنة 59 اول افلام السندريلا سعاد حسني وقدمت معاها كذا فيلم يعني مثلا علمان نطلق الرصاص ومسلسل هو وهي واكتر دور معلم مع الناس جدا يعني كتابوا لي في الاستفتاء ان عايزين يعرفوا حياتها ازاي قدمت الدور الجميل في فيلم اشهاد حب وهي يعني مع سعاد حسني ومع عمر الشريف ومع النجوم الكبار ده كان دورها بارس برضو في الفيلم وفيلم مرتيبة ده يعني من اقوى ادوارها في السينما وايضا فيلم امر 14 مع الفنانة كاميليا والفنان الكبير سلاحز الفكار محموز الفكار عفوا وبرضو دورها المتميز في فيلم الحموات الفتينات كانت دور جميل جدا والنجمة شادية كانت معاها في فيلم من اروع الافلام فيلم الزوجة الثلاثة شهر مع الفنان رشد ابوازة ومنننساش دورها برضو في فيلم اربع بنات وظابط يعني كانت في كل دور او في كل فيلم بتقدم حالة متميزة جدا وجميلة جدا من خلال تلقائيتها ومن خلال اسلوبها الجميل الرئيء البسيط الشعبي يعني ما حدش ينسى شكلاوية بالجلبية كده وبالملاية اللف في فيلم المعلمة كان دور جميل جدا ومتميز قوي قوي وايضا في الازاعة تقلقت في الازاعة جدا من خلال افلاس خطبة ومسلسة الازاعة كان جميل اسمه معلش مع النجم سيد زيان ومع الفنان عبدالله فرغالي فهي الحقيقة كانت فنانة بمعنى الكلمة وقدمت العديد من الافلام والمصرحيات زي مثلا مصرحيات سيد درويش وفندق استعادة الزوجية وتمر حنة واهم مسلسلاتها يعني كان فيه مسلسل الناس ما بتنسوش ابدا وبيعرض كتير غوايش مع النجمة صفاء بالصعود ومسلسل ليلة الحلمية ومسلسل هو وهي مع السندريلا سعاد حسني فالله ارحمها كانت محبوبة جدا من كل اصدقائها في الوسط الفني ومن كل زميلة في الوسط الفني كانوا بيتفقلوا بوجود الفنانة الجميلة ودات حمدي ودورها يعني فيه ادوار ما كانتش فيها خدمة زي مثلا دور صغير جدا في الايد النعيمة مع الشحرورة صباح موسيقى